وينون؟ جوا معلم، اجي معك؟ خليك. انت تماديت كتير، لهيك انا رايحة. هيك عيب يا سوهان. لك بدي كسر راسك. لك انت واحد ندل، واحد كلب. انا اللي رح ربيك، انا رح طلع ضربك لحتى تموت. حقير كلب. ليش واقف؟ روح احمي معلمك، مو حارسه انت. يلا استناني راجع، لا تهرب. انا هون. اسمعني ولاك، بقتلك اذا بتعيدها مرة ثانية. لا تقرب من سوهان احسن ما قتلك، عم تسمع؟ بعيد عنه ولاك، روح من هون ولك حيوان. خلاص جسور، إذا عملت هيك تصرف مرة ثانية ما رح أتركك أبداً، عم تفهمني؟ أنت واحد حقير، كلب، كلب. جسور خلص اتركها بقى. جسور أنت اطلعي واستنيني برا، استنيني بدنا نحكي شوي. تعال نروح قبل ما تيجي الشرطة. جسور لك أنت ما بتستحي أبداً، أنت واحد تافه وما عندك شرف. ولك جسور، مين بيطالع بنت على العشاء تحت التهديد غير قليل الشرف؟ يلا جسور. لا يا قليل الشرف. معلم